هلو، مرحبا بكم في القناه ديالي سيمبلي ريم. الا كنتي اول مره كتجي لهاد لا فيديو، انا سميتي ريم، جو سوي فوتور فارماسيان اي جادور لي برودوي كوزميتيك اي لي سوان. داكشي علاش جو في دي فيديو باش نعلمكم كيفاش تعتنيو بالبشره ديالكم وبالشعر ديالكم باش تحسوا براسكم مزيان. دونك اليوم غادي نهضروا على شنو هما لي تيب دو شوفو اللي كاينين. دونك حنايا جينيرالمون ديما كنسمعوا في لونغاج ديالنا هذا شعرو ناشف ولا هذا شعرو ما ناشفش، ولا دي فوا كنسمعوا دي تيرم اللي خايبين اللي كيقدروا انهم يجرحوا لينا، فماشي يجرحوا لينا مي كيقدروا انهم يهبطوا لينا من لا كونفيونس ديالنا اون كيلكو سورت، باش تيجي شي واحد كيقول لك شعرك حراش ولا شعرك هادي ولا شعرك قوي ولا شعرك خفيف، الوغ كو هاد لي ديفينيسيون دونك سي با هما اللي كنعرفوا بهم لو تيب دو شوفو. دونك كاينين دو تروك باش نعرفوا لي تيب دو شوفو. اول حاجه هو كيفاش لو شوفو ولا لا تيج ديالنا الي امبليمونتي بارابور او كران. دونك كتقدر تكون امبليمونتي دو فاصون اللي هي بيربونديكولير، دونك كتجي بحال هكا، و كاين وحده اللي كتكون دو فاصون شويه اوبليك، كاينه اون اوتر فاصون اللي هي كتكون بلو زوبليك كو تالتا. دونك جينيرالمون فاش كتكون بيربونديكولير او كران اون اورا واحد لا شوفولور اللي هي ليس، لي باسكو غادي elle va s'implanter بحال هكا، دونك elle sera lisse. Et le deuxième type اللي كيكون شويه هكا، دونك اللي كيكون شويه مايل، ça donnera des cheveux qui sont bouclés, donc بحال mon type de cheveux d'abord. Et le troisième type اللي كيكون plus oblique, ça va donner des cheveux qui sont plutôt frisés, c'est-à-dire les boucles كيكونوا صغار بزاف et ملوين بزاف. المعلومه ديالكم علاش هاد لا فاصون، علاش هاد لامبليمونطاسيون. دونك اون ريمارك ديما كو لي شوفو لي بوكلي كنلقاوهم بلوتو عند لي افريكان الوغ ولا لي افريكان، الوغ كي لي شوفو ليس كنلقاوهم عند لي اوروبيان ولا لي شوفو ازياتيك ولا كوكازيان. علاش؟ parce que l'Afrique, on remarque que l'Afrique c'est un pays, c'est des pays اللي فيهم الشمس كتر que les pays occidentaux, et donc شي حاجه اللي تبروتيجي لينا لو كران من الشمس. داكشي علاش فاش كيكونوا لي شوفو امبليمونطي بديك الطريقه كيبروتيجيو لو كران، ماشي بحال الا كانت لا شوفولور بحال هكا بيربونديكولير ما elle va pas protéger le crâne. Donc هذا لو بروميير كوتي ديال لو تيب دو شوفو. لو دوزيام كوتي هو لو diamètre ديال لي شوفو، c'est-à-dire كتر ما لو diamètre كان كبير كتر ما on aura des cheveux qui sont épais et donc الزغبه غليظه، اكثر ما كان لو شوفو ولا لو ديامتر ديال لو شوفو صغر ما اون اورا لي شوفو اللي سيرون فان. دونك ديما كيسحب لينا ان الزغبه الرقيقه هي لي شوفو اللي كيكونوا ليس وهابطين نازلين، وكيسحب لينا ان لي شوفو اللي هما ايبي هما دي شوفو اللي كيكونوا بوكلي وناشفين، الوغ كو في لا لوجيك ديال لي شوز ولا كومون فون لي شوز سي لو كونترير. الا شفنا لي شوفو ديال لي ازياتيك كنلقاوهم دي شوفو ليس هابطين، ولكن كنلقاو كو الزغبه ديالهم غليظه، الوغ كو بور لي شوفو بوكلي جينيرالمون الزغبه ديالهم ما كتكونش غليظه، بالعكس كتكون رقيقه. باغ اكزومبل انا دابا جي دي شوفو بوكلي، وقبل ما نبدا نتانتيريسا لهاد لو موند ديال لي شوفو د لا كوزميتيك كان كيسحب ليا ديما ان الزغبه ديالي غليظه، الوغ كو نو الزغبه ديالي رقيقه. و دونك فورسيمون ما كنتش كنعطيها لي سوان اللي كانت محتاجه، وكان كيسحب لي انها غليظه وانها ما تطيحش تويتو، الوغ كو سي با فري. دونك داكشي علاش كنقول لكم هاد لي نوسيون اللي حنايا كنعرفوا راه دونك سي با فورسيمون هما اللي بصح اون سو بازي عليهم باش نعطيو لي سوان. داكشي علاش سي امبورطون بور موا ديكسبليكي هادشي قبل ما من بعد نبداو نديرو دي فيديو على لي سوان ولا دي فيديو على دي برودوي كي سون سبيسيفيك. دونك اهم حاجه بعدا هو نفهمو عاد نابليكي بوزيتي. دونك الا بغينا نعاودو نرجعو لا نوسيون ديال لا بوزيتي اللي كنا هضرنا عليها في الفيديو الثانيه، غنلقاو كو لي شوفو اللي هما ليس و لو ديامتر ديالهم كبير هادوك عندهم اون بوروزيتي اللي هي طالعه. دونك اون جينيرال هادو فاش كنبغيو نديرو ليهم دي سوا خصنا نحلو لا كوتيكول باش ندخلو ليها لي سوا عاد نعاودو نسدوها. الا بغينا نحلو هاد لا كوتيكول خصنا نديرو ليها الماء سخون، الوغ كو العكس بور لي شوفو اللي هما fin bouclé et la porosité ديالهم كتكون طالعه، باسكو وي لي شوفو بوكلي لا بوروزيتي كتكون طالعه. داكشي علاش لي شوفو بوكلي كيكونوا ناشفين، خصنا بالعكس خصنا ندخلو ليهم لي سوا، نخليو هذوك لي سوا. دوكو باش نخليو لي سوا، دونك اول حاجه ديما في الاخر ديال لو غانساج، دونك فاش ندوشو نغسلو شعرنا بالماء بارد. الا كان عندنا خل التفاح نديرو مثلا معلقه كبيره ديال خل التفاح ولا 2 معالق كبار ديال خل التفاح مع اطرو ديال الماء بارد،
اي نشلو به شعرنا في الاخر. هادشي صافا بيرميتر انه يسد لي زيكاي، واي سوان درنا لشعرنا غادي يبقى فيه الداخل، ما غاديش يخرج وما غاديش ينشف بالطريقه اللي مولف كينشف بها دابيتود. هادوك عاوتاني واحد الحاجه مهمه بوغ لي شوفو اللي هما عندهم اون بوروزيتي طالعه بوكلي اي شوفو فان. باش نعطي لي زيكزامبل كثر على لي شوفو بوكلي باسكو سي مون تيب دو شوفو، سي زعما تما كفين عارفه بزاف ديال لي شوز. ولكن ne vous inquiétez pas pour les gens اللي شعرهم ليس. je peux vous faire plus de vidéos لا plus de soins اللي غيقدروا ينفعوا سبيسيفيكمون الشعر ديالكم. هاد لي شوفو حتى هما كيكون ان مونك دو بروتيين، دونك هاد لي بروتيين غنديروهم غادي حتى هما يسدوا لينا، غادي يعاونوا انهم يسدوا لي كوتيكول. دونك مثلا نديرو دانون، نديرو جو سي با دانون بعدا هو اللي جاني في راسي دابا. عاوتاني لي زويل واحد الحاجه حتى هي مهمه، سا بورت لا نوتريسيون بور لي دو تيب دو شوفو ولا بور لي تيب كاع لي تيب دو شوفو. اي مزيان اننا نديرو لي زويل لشعرنا. دونك انا je vous les recommande fortement. et ce que je vous recommande pas bien sûr هو لي بروشينغ بزاف. دابا سالينا لا فيديو، الى عجبكم لو كونتوني ما تنساوش تخليو لي دي بوس، قولوا لي شنو عجبكم شنو ما عجبكمش، شنو تبغيو تعرفوا. الى عجبكم المحتوى ديال القناه ما تنساوش تشتركوا وتفعلوا الجرس. et je vous dis à très bientôt sur la chaîne Simply Riem.